النية. نعم. اقرأ البيت. النية، باب النية في هذا قاعدة النية طويلة سنأخذ على درسين أو ثلاث بكثر. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: النية شرط لسائر العمل، فيها الصلاح والفساد للعمل. قال الشارح حفظه الله: ذكر المؤلف رحمه الله أن النية شرط لتصحيح العمل. النية، المراد بالنية القصد، يقال نوى كذا بمعنى قصده، جاء في لسان العرب نوى الشيء قصده واعتقده. ويراد بالنية في الاصطلاح العزم على الفعل، فمن عزم على فعل من الأفعال قيل بأنه قد نوى. وبعض العلماء يعرف النية بأنها قصد التقرب لله عز وجل، وهذا لا يصح، لأن النية على نوعين: نية صحيحة بقصد التقرب إلى الله عز وجل، ونية التقرب لغيره، وهذه أيضا من أنواع النيات، ولكل حكمه. وقوله هنا شرط، يراد بالشرط ما يلزم من عدمه عدم الحكم، ولا يلزم من وجوده وجود الحكم ولا عدمه لذلك. ومثال ذلك الطهارة شرط للصلاة، يلزم من انتفاء الطهارة انتفاء صحة الصلاة، لكن لا يلزم من وجود الطهارة وجود الصلاة أو انتفاؤها. هكذا عبر المؤلف رحمه الله بأن النية شرط للعمل. والشروط على أنواع: منها شروط الصحة مثل اشتراط الطهارة للصلاة، ومنها شروط الوجوب، ومنها شروط للوجوب بحيث لا ومنها شروط للوجوب ومنها شروط للوجوب بحيث لا يجب الفعل إلا بوجود شرطه، مثل الاستطاعة شرط لوجوب الحج، لكن لو قدر أن الإنسان غير المستطيع حج لصح حجه، فالاستطاعة شرط لوجوب الحج وليست شرطا لصحته. طيب، المصنف يقول رحمه الله: النية شرط لسائر العمل، فيها الصلاح والفساد للعمل. إذا نحن من نفس كلام المصنف رحمه الله نستطيع أن نميز نوع النية التي ذكرها. قال: فيها الصلاح والفساد. أنا أذكر أن بها الصلاح والفساد للعمل، اللي فضلوا بها الصلاح والفساد للعمل، ضرر فوقها بها الصلاح والفساد للعمل. خليني أشوف أنا النسخة ديالي، نسختي تشغل بها. أيوة، هذا لا بها الصلاح والفساد للعمل. بها عندي في النسخة بها الصلاح والفساد للعمل، ليس فيها، كلها تدل بها، يعني حرفان. بها الصلاح والفساد للعمل. ذكر تعريف النية قبل ذلك، يعني الآن صرح لنا أن مقصود المصنف بالنية التي هي شرط للصحة، ليست شرط للوجود، لأنه قال بها الصلاح والفساد. إذا وجدت صحت العبادة، إذا لم توجد فسدت العبادة، صح ولا لا؟ طيب، فيقول: قال يراد بالنية العزم على الفعل، فمن عزم على فعل من الأفعال قيل لأنه قد نوى. ثم بين أن بعض العلماء يعرف النية بأنها قصد التقرب، وقال هذا لا يستقيم في بابنا، هذا ليس المقصود به. الآن من عرف النية بأنها قصد التقرب إلى الله أنه أخطأ، لا، هذه النية في باب آخر. الآن يتكلم عن الإخلاص فقال النية قصد التقرب إلى الله. الآن هو يتكلم الآن النية بمعنى هل قصد الفعل أو لم يقصد الفعل. كما قلنا سابقا، هل لما غطس في البحر قصد رفع الحدث أو لم يقصد رفع الحدث؟ هل قصد الفعل أو لم يقصد الفعل؟ إذا باب النية فيما نتكلم عنه لا ينبغي أن نخلطه في باب النية لما يتكلم من العلماء قصد الإخلاص والتقرب إلى الله وعدم الإشراك به، هذه مسألة غير. إذا النية تطلق، إذا تكلمت عن النية في باب القواعد الفقهية فتريد بها شيئا، إذا تكلمت النية في باب العبادة والتقرب والصدق والإخلاص والرقائق تقصد بها شيء واضح. لذلك لما يقول وهذا لا يصح لا يستقيم، يعني ليس الآن موضع تصحيح أو تخطيط. لما قال وبعض العلماء يعرف النية بأنها قصد التقرب إلى الله
وهذا لا يصح لأن النية على نوعين. لا يصح أن تقول لا يصح، لا يصح أن نقول لا يصح إلا إذا كان هذا التعريف في باب القواعد الفقهية. إذا كان الإنسان في باب القواعد الفقهية فعرف من النية قال هي قصد التقرب، نقول هذا ليس هو تعريفها هنا، تعريفها في باب الإخلاص، في باب التوحيد، لا غير ذلك. واضح؟ فيقول لما أراد أن يخطئ قال لأن هناك نيتان، نية صحيحة بقصد التقرب إلى الله عز وجل، ونية التقرب لغيره. تمام؟ وهذه أيضا أنواع النيات ولكن لكل الحكم. واضح وجه الاعتراض على كلامه؟ نعم. ثم قال شرط، وقال يراد بالشرط ما يلزم من عدمه عدم الحكم ولا يلزم من وجوده وجود الحكم وعلى عدم لذاته، يعني لذات الشرط. دائما إذا قيل لذاته، ذاته ترجع إلى المعرف. الوضوء شرط في صحة الشرع، في صحة الصلاة، فيلزم من عدم الوضوء عدم الصلاة، صح؟ إذا لم يكن هناك وضوء لن تكون هناك صلاة. لكن لا يلزم من وجود الوضوء وجود الصلاة، يعني ليس كل متوضأ لابد أن تصلي، قد أتوضأ ولا أصلي لذات الوضوء. واضح؟ ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته، يعني لأجله هو. قد يوجد لغيره ممكن، قد أتوضأ لأصلي لكن ليس لذات الوضوء ولكن من أجل استخارة، فأنا توضأت وسأصلي لكن لا لأجل الوضوء لكن لمسألة أخرى. واضح؟ لكن من أجل الوضوء أصلي لا صلاة إلا بالوضوء، لكن ليس لكل وضوء صلاة. هذا معنى الشرط. نعكس فنقول مثلا المانع ما يلزم من وجوده العدم، ما يلزم من وجوده العدم ولا يلزم من عدمه وجود ولا عدم لذاته أيضا. مثلا الحيض بالنسبة للمرأة، إذا وجد الحيض لزم من وجود الحيض عدم الصلاة، صح؟ لكن لا يلزم من عدم الحيض أن يكون لك صلاة، قد تصلي وقد لا تصلي. لذلك ما معنى ذلك؟ لو كان يلزم من عدم الحيض الصلاة، من مجرد أن ينقطع الحيض فتبقى تصلي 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 حتى الضحى. هذا معناه أنه لازم من انعدام الحيض وجود الصلاة. فهمنا؟ قاعد تصلي على طول حتى يأتي الحيض فتتقاطع. لا، يلزم من وجوده العدم لكن لا يلزم من عدمه وجود ولا عدم لذاته. واضح؟ هذا معنى قوله الشرط. ثم بين لنا أن هذا الشرط يسمى شرط صحة، مثل الطهارة للصلاة، مثل ستر العورة للصلاة، مثل القبلة للصلاة إلى غير ذلك. تمام؟ هذه كلها شروط صحة. هناك شروط لكن ليست شروط صحة، إنما هي شروط وجوب. لا يجب الحج على الإنسان إلا إذا توفرت القدرة البدنية والمادية. تمام؟ قال الله عز وجل من استطاع يكون منه إليه سبيلا. تمام؟ لو حج الإنسان ولم تتوفر له لا قدرة بدنية ولا قدرة مالية، هل يصح حجه؟ القدرة غير موجودة. نحن قلنا القدرة شرط في وجوب الحج، ما قلنا شرط في صحة الحج. تمام؟ لم نقل شرط. الإسلام شرط في صحة الحج. تمام؟ لا حج إلا بالإسلام، لكن قد يكون الإنسان مسلم ولا يحج، صح ولا لا؟ هذا شرط صحة. تمام؟ لكن القدرة والاستطاعة الزاد والراحلة كما فسرها النبي صلى الله عليه وسلم هذه شرط وجوب. لو انعدمت الشرط ما يلزم من عدمه العدم. لو انعدمت الزاد والراحلة هل يعني ذلك أنه لا يصح حجه؟ يصح. إذن هذا ليس شرط صحة إنما هو شرط وجوب. فيقول الآن سيأتي كلامه، ما الذي يريده الشيخ بكلامه هنا؟ لا، يتكلم الشيخ عن شرط الصحة لأنه قال بها الصلاح والفساد للعمل. شرط كلام الشيخ عن شرط الصحة بدليل قوله بها الصلاح والفساد للعمل. نعم. فقول المؤلف رحمه الله هنا النية شرط للعمل متردد بين أن يراد به شرط الصحة وأن يراد به شرط الوجوب، ولا يمكن أن يقال
المراد جميع المعنيين، لأن المعنيين متنافيان، ولا يصح أن يراد باللفظ الواحد معنيان متنافيان، ولكن قد بين المؤلف رحمه الله في آخر البيت مراده بذلك في قوله بها الصلاح والفساد للعمل، فدل ذلك على أن النية عند المؤلف شرط لصحة العمل. ولكن يؤخذ على هذا أمر آخر، وهو أن بعض أفعال المكلفين تصح ولو لم يوجد فيها نية. مثال ذلك أداء الدين، فإنه يصح ولو لم ينوي العبد هذا الفعل أو لم ينوي به التقرب لله عز وجل. كان يكون أداه عنك غيره. إنسان يطلبك دينا، فجاء شخص آخر قال تطلب قال هذا عليك، أنت لم تنوي القضاء ولم تنوي الأداء، ومع ذلك يسقط عنك الدين. إذن لا يشترط في أداء الدين النية. نعم. ومثله النفقة على الأقارب وإزالة النجاسة، هذه أعمال تصح ولو لم توجد معها النية، فدل ذلك على أن عنونة المؤلف تحتاج إلى إعادة نظر، وذلك لأن من الأعمال ما يصح ولو لم يكن معه نية. وقد عبر يحتاج إلى تقييد، وإن كان هو معروف أن المقصود بالكلام دائما في هذا الباب النية التي هي شرط صحة، لكن أراد رحمه الله أن يفيدنا جزاه الله خيرا ويفتح علينا الآفاق أن النية قد تختلف، قد تكون شرط صحة وقد تكون شرط وجوب، وقد تكون وأن نسبة الأعمال كلها يشترط لها فيها نية، بل بعض الأعمال تصح بدون نية إلى غير ذلك. نعم. فمعروف أن كلام الشيخ في الأعمال التي تحتاج إلى نية. نعم. وقد عبر بعض العلماء عن هذه القاعدة بعنوان آخر فقالوا لا ثواب إلا بنية، وأكثر من يعبر بهذا العنوان عن هذه القاعدة هم الحنفية، لأنهم يصححون كثيرا من الأعمال بدون النية، ولكنهم يقولون لا يوجد الثواب إلا إذا وجدت النية. لذلك فإن الوضوء عند الحنفية صحيح ولو لم ينوه المكلف، والغسل صحيح ولو لم ينوه المكلف، والجمهور على خلاف ذلك، فيشترطون لصحة الوضوء والغسل النية. نعم. وأدلة هذه القاعدة تدل على صحة مذهب الجمهور وضعف مذهب الحنفية، ولذلك عنون العلماء يعني هم لما فسروا القاعدة وقالوا لا ثواب إلا بنية حصروا أن الثواب لن يكون إلا بنية، لكن الفعل عندهم قد يكون بلا نية، فعليه قد يكون الوضوء بلا نية، قد يكون الغسل بلا نية، قد يكون الحج بلا نية، مثلا الحج وجلس في المناسك وكذا مثلا واضح، نفل أنه مثلا لبس الإحرام ولم يحج، قد يكون بلا نية. لكن متى يثاب؟ علق الثواب على النية، الأجر عندهم فقط الذي يشترط له النية، لكن نفس العمل لا يشترط له النية. بمعنى الإنسان كما قلنا عليه جنابة وذهب إلى البحر وسبح وغطس ولم ينوي رفع الجنابة، وعندهم قد رفع الجنابة لأنه لا يشترط لرفع الجنابة نية، لكن هل يثاب على ذلك الغسل؟ لا يثاب لأنه لم ينوي، فعندهم الثواب هو الذي يقترن بالنية، واضح؟ لا صحة الفعلية التي تقترن بالنية. نعم. ولذلك نعم. كيف؟ ليس لأنها من الوسائل، ما الحج يشترط. لا شك، يعني مقصود هنا كمثال فقط، يعني وإذا هو المقصود يعني الأفعال التي يعني ممكن الحج لا يدخل لأنه لابد من إحرام حتى تدخل في الصلاة، كذلك الصلاة لابد يعني لها قيد بمعنى مدخل ومخرج، لكن كثير من الأفعال التي يعني ممكن أن يفعلها الإنسان ممكن نقيس عليها عدة أمور تقاس من هذا الباب، لأن فقط الفارق أنهم هم يعلقون الثواب على النية، لا صحة الفعل على النية، وقد يكون هذا مذهبهم جميعا. نعم. ايش بلا نية؟ عند الأحناف ما يتشابه، لأن الوضوء والغسل لأنه من باب الوسائل ووسيلة للعبادة ليس عبادة. ممكن يعني يقاس عليه جميع الوسائل. ممتاز. نعم. أعمال بلا نية. لا ليست المسألة أنه هل هناك عمل بلا نية. أنا فهمتك الآن. أنا الآن سأجيبك بسؤال آخر. ليس هناك عمل بلا نية،
لكن أولى أن تقول هل يمكن أن يقوم الإنسان بعمل بلا نية؟ بس ليس هذا السؤال ليس هو هذا. ليس هناك عمل بلا نية، لكن هل يتصور وقوع عمل بلا نية؟ يتصور. هذا هو إنسان ما راح يسبح ولا ينوي رفع الجنابة. لا رفع الجنابة إلا بنية، صح؟ لا عمل إلا بنية. أنت في التأصيل لما تقول للناس افعلوا كذا آليا أوتوماتيكيا أنت تطلب منهم أن ينووا، صح؟ لكن هل كل إنسان قام بالفعل يلزم بالضرورة أن يكون استحضر النية؟ ليس بالضرورة. ولا لا؟ هذا قلت اغتسل ولم ينوي رفع الجنابة، سبح لم ينوي رفع الجنابة. معنى الاغتسال للسباحة ولا الغطس يرفع الجنابة. لا فعل إلا بنية، لا فعل إلا بنية. لكن هل يتصور أن يقع الفعل من المكلف بلا نية؟ يتصور. مثل قتل الخطأ لا بلا نية، بلا نية إجزاء، بلا نية إجزاء، بلا نية التكليف يعني. هذه الكلمة على الدنيا قد يصح أن تكون عبد بلا نية، وجود عبد بلا نية، غير عبد وجود بلا نية. الآن قالوا قبل شوية قالوا عنه أداء الدجون، أو مثلا إكرام الأقارب، نفقة على الأقارب، ذكرها إزالة النجاسة بلا نية. لا شك، لكن هو الآن احنا مقصودنا فقط ما هو الفرق بين قاعدة الحنفية وقاعدة الجمهور. الجمهور قالوا لا عمل إلا بنية، معناه لا يصح العمل إلا بنية. لكن الحنفية خصوا الثواب، بمعنى هناك أعمال ممكن أن تقع بلا نية لكن لا يثاب عليها. هذا هو الفرق بينهم. لكن لو قلت أنت الأصل أن لكل فعل النية صحيح، الأصل أن لكل فعل النية، لكن هل يتصور وقوع الفعل بلا نية؟ يتصور. قد يكون إنسان ظاهر عن النية. ما أظن أنه في فرق بينهما كبير يعني. صح الوقوع ليس الوقوع، إيقاع الفعل. أول مرة كانت وجود عمل بلا نية، ولم يكن صحة الأعمال وأجل صحتها. الشارحين اسمها الثمانويين. أنا يظهر لي أنه كلامه واضح جدا. نية التقرب، يقصد نية التقرب. ممكن كلامه إذا كان الشيخ الشتري يقصد يوجد عمل بدون نية تقرب ممكن. إيه هو إن صح التعبير يمكن يوجد أن حتى أقرب لك مثل الإنسان المختل، يعني الإنسان الذي ليس معه عقل ممكن يفعل شيء بلا تقرب ولا لا. يعني إنسان مجنون، إنسان ظاهر عن اعتقاده، إنسان قد يقول كلاما وهو في حالة غيبوبة ويقول كلام بلا نية، قد يقول كلاما عبادة تقربا وهو لم ينوه، وقد يقول كلاما كفرا وهو في غيبوبته، فيكون قوله وكلامه بلا نية. هذا لو أردنا نتصور، لكن احنا نتكلم عن كلام يعني الإنسان الذي ما في عقله ومستحدث، قد يقع منه الفعل غفلة لا يستحضر فيه النية. وأفضل ما يمثل له قضية الاغتسال. إنسان تكون عليه غسل جنابة ويروح للبيت ويغتسل ويتبرد غسلا تاما، لكن نسي أن يرفع الجنابة. فهم عند الفرق الحنفية يقولون رفع الجنابة لكن لا يتابع على الغسل، لكنه رفع الجنابة. الجمهور يقولون لا لم يرفع الجنابة لأنه لم ينوي رفع الجنابة. نعم. طيب. ولذلك عنون العلماء لهذه القاعدة بعنوان آخر، فقالوا في عنوانها الأمور بمقاصدها،
وعبروا بقولهم الأمور ليدخل في ذلك الأقوال والأفعال وأعمال القلوب، وقالوا بمقاصدها ولم يعبروا بالنيات ليكون ذلك أشمل. ولكن يلاحظ على هذا العنوان عدد من الملحوظات، منها أن قولهم بمقاصدها فيه جعل المقصد مضافا إلى الأمور، والأمور ليس لها مقاصد، وإنما المقاصد تكون إما للشارع وإما للمكلفين، وأما الأفعال فإنها لا يصح أن يقال إن الفعل له مقصد، وإن المقصد للشارع وإنما المقصد للشارع أو المكلف. وهذا يعني تحصيل حاصل. وهذه لماذا؟ يعني صحيح هذه حقيقة الدروس التي تكون عبارة عن شرح. قد يصدر من الإنسان مثلنا كذلك، يصدر من الإنسان كلام لما إذا جاء للتحقيق والتصنيف يقول لا داعي لذلك. لما يقول العلماء الأمور بمقاصدها، هل يخطر ببال واحد أن المقصود أنه قد يكون قصد أحدهم نفس الأمر عنده قصد؟ الأمور بمقاصدها على تقدير محذوف كما سيأتينا مجاز حذف. من المجاز ما هو مجاز حذف، أي فعل الأمور بمقاصدها، إيجاد الأمور أو امتثال الأمور بمقاصدها. فلا أحد يتصور أن من قال الأمور أن مقال الأمور بمقاصدها يقصد أن نفس الأمر له قصد، نفس الصلاة لها نية، نفس الغسل له نية، له نية من صاحبه من المكلف الذي سيقوم فيه. واضح؟ هذا يسمى تحصيل حاصل. نعم. ويعترض عليه ثانيا بأن هذا اللفظ مجمل، فهل المراد وجودها أو صحتها أو اعتبارها أو كمالها أو حصولها؟ ويمكن أن يجاب عن ذلك بأن جعل المراد هو الوجود لا يصح، لأن هناك أمورا كثيرة توجد بدون نية. يعني يقول لما نقول الأمور بمقاصدها ماذا نقصد؟ هل نقصد وجود الأمور بمقاصدها؟ يقول لا يصح هذا الاعتراف بمثل هذا، لأن هناك أمور توجد بغير قصد. واضح؟ يقول إذا بقي الاعتبار الأمور بمقاصدها، الأمور صحة الأمور بمقاصدها، كمال الأمور بمقاصدها. لما نقول الأمور بمقاصدها مثل ما تكلمنا في الأول، هل لما قال الشيخ النية شرط لسائر العمل بها الصلاح والفساد للعمل، قال احتمال أن تكون النية قد تكون شرط صحة وقد تكون شرط وجوب، لكن عرفنا أن مقصود المصنف شرط صحة لأنه قال بها الصلاح والفساد للعمل. قال لك كذلك إذا قلت الأمور بمقاصدها يحتمل أن تكون صحة الأمور بمقاصدها، يحتمل أن تكون اعتبار الأمور هل هي تعتبر أو لا تعتبر باعتبار مقاصدها، يحتمل أن تكون معنى كمال الأمر بمقاصده، هل هو تام أو ليس بتام، لا صحته. قال وجود الأمر، قال لا نقول وجود الأمر لأنه قد يوجد الأمر أصلا بلا نية، لكن الأمور بمقاصدها تتردد المعنى قاعدة يتردد بين الصحة والاعتبار والكمال وغير ذلك. يقول إذا هذه قاعدة على أنها قاعدة مع ذلك ليست، كأنه يقول ليست دقيقة. ماذا؟ يعني الأدب أن نقول صحة الأمور بمقاصدها، هذا الذي يريد، لأن الأمور بمقاصدها قد تحتمل الصحة، قد تحتمل الكمال، قد تحتمل الاعتبار. نعم. اعتبارها يعني قد تكون صحيحة لكن لا تجزئ، فعلها صحيح لكن لا يجزئ. واضح؟ يعني لا يحتاج أن يعيدها من جديد مثلا، أن يقضيها، قد تكون فعلها صحيح. الشيخ قال لك ما اعتبر شرعا. هذا هو ما اعتبر شرعا. نعم. يعني قد تكون هذه حتى يدخل ضمن المعاصي. نعم. هي باب ترى قد تكون في نوع مفارقات بين العبادات والمعاملات فقط، تعبيرات مثل ما تكون العبادة صحيحة والعبد ينفذ. الصحة هو النفاذ، لكن الصحة في العبادة والنفاذ في المعاملات لا يعتبر التفريق هذا، وإذا أصلا هو لكن هو ذكره للاعتبار مع الصحة من باب الترادف. نعم. فقط على تعبير خفيف يعني من المراد المترادف ومن المترادف الشيخ وما يفرقون بينهم الشروط حتى يدخلوا المعاصي والكفر. متى تعتبر؟ إذا كان قصد هذا. جميل. نعم. لكن صحيح لا يصح صحة هذا الكلام. جميل.
لما يقول الطهارة شرط في صحة الصلاة، صح؟ فإذا صلى من غير طهارة نقول صحيح غير معتبر. لكن مثلا إذا فعل كفرا ولم يقصده خطأ، لا تقول كفره صحيح. يعني التعبير فيه نوع من تضاد، هو نفس الشيء، يعني كفره لم يقع، تمام؟ كفره غير معتبر، شايف؟ فهو عبارة عن تعبيرات باعتبار يناسب بعض السياقات والصحة تناسب بعض السياقات، ومعناها واحد، معناها واحد. وأما الاحتمالات الأخرى فإنها واردة، ولا يمتنع أن يكون اللفظ الواحد دالا على معاني مختلفة وكلها مرادة لقائل هذا اللفظ. وهذا يعود إلى قاعدة المشترك هل يحمل على جميع معانيه. الآن لما يقول الأمور بمقاصدها يمكن أن يراد الصحة، يمكن أن يراد الاعتبار، يمكن أن يراد الكمال، يقول لك إذا كان ممكن تصدق على الجميع هذه مسألة، هل المشترك اللفظي يقع على الجميع أو لا يقع على الجميع؟ يقول هو إذا لم يمتنع إيقاعها على الجميع جاز، لكن إذا أوقعتها على فرد امتنع أن تقع على الآخر لم يجوز أن يكون المشترك اللفظي يشمل جميع التي ما يقع عليه. عدم التنافي، نعم عدم التنافي لا شك، هذا هو مثل القرب والحيث. لكن مثلا نعم العين تقع على الجاسوس وعلى العين الباصرة وعلى الحنفية البسبوس، نعم عسعس أقبل وأدبر، نعم مثل لا يضار يمكن يحمل هكذا ويحمل هكذا ويصح حمله هكذا ويصح حمله هكذا، مبنيا للمعلوم مبنيا للمجهول، ويكون كلهما معنى ويصح حملهما جميعا كما تقدم معنا. والذي يترجح لدي هو أن المشترك يحمل على جميع معانيه التي لا تعارض بينها وما يمنع مانع، لكن هذه القاعدة لا تتمشى مع الشافعية والحنفية الذين لا يرون سد الذرائع ويرون أن العبرة بالظواهر لا بالمقاصد. كما انتقد مقصوده أن قضية الأمور بمقاصدها لا تأتي في باب سد الذرائع تنفعنا نحن يعني المالكية والحنابلة، مع أن سد الذرائع الصحيح كما ينص القرافي رحمه الله أنه مذهب للجميع. قد لا يقرون بلفظ سد الذرائع، لكن كلهم يعمل بسد الذرائع. سد الذرائع مثل بيع السلاح في الفتنة، فنحرم بيع السلاح جائز ولا جائز؟ جائز مباح، لكن تبيعه لقصد الفتنة يحرم. عصر العنب جائز، لكن بيعه لمن يتخذ خمرا يحرم. تعلم أنه يتخذ خمرا غير ذلك، مثلا حفر بئر جائز، لكن إذا كان ذريعة لإسقاط الناس فيه يحرم. فيقول على قوله أنه أمور بمقاصدها تنفعنا نحن لكن لا تنفع الشافعية. الشافعية يقول لا يعبر بالقصد. حفر البئر جائز، يجوز حفره ولو نوى به أن يقتل به الناس، لأنه لا يرون سد الذرائع. بيع العنب جائز، يجوز بيع العنب ولو باعه ممن يتخذه خمرا، لأنه لا يرون سد الذرائع. بيع السلاح جائز ولا لا؟ جائز، يجوز بيعه ولو علمت أن هناك فتنة وستبيعه لمن سيقاتل به، لأنه لا يرون قضية سد الذرائع. العمل جائز، فلا عبرة بقاعدة الأمور بمقاصدها في مسألة سد الذرائع. ما دام الفعل جائز لا يهمني ماذا قصد به. هذا على قول أن هناك من لا يقول بسد الذرائع، لكن كما قلت المحققون من الأصوليين يقولون ليس هناك مذهب لم يعمل بسد الذرائع. قد تجد مذهب كمالكية يغالون في قضية سد الذرائع، يعني عندهم زيادة استعمال لهذه القاعدة. واضح؟ نعم. تمام. نعم. هنا تأتي مسألة غلبة الضبط. هنا في هذا الباب وفي غيره من الأبواب قضية المسائل لما تكون محتملة تأتي على غلبة الضبط. يعني ما الذي يغلب على ظنه؟ وهذه قاعدة
اللي تقول يعني أن الشارع كما أنه تعبدنا باليقينيات تعبدنا بما غلب على ظني والعقل. والأمر واضح. يعني هنا المسائل التي لا يستطيع الإنسان أن يجزم فيها وترجع إلى قضية غلبة الظن وما يتبع ذلك. لكن هذا مقصود بقوله يعني هذه القاعدة لا تتماشى مع الشافعية والحنفية الذين لا يرون سد الذرائع، لأنه هو يرى الفعل جائز لا عبرة بما أراد به. ونحن نقول لا، إذا كان الفعل يعني يترتب عليه محظور يقينا أو غلبة الظن فالوسيلة تأخذ حكم المقصد، المقصد، لكنه عنده ما عنده سد الذرائع إذن يجوز. هذا قلنا على هذا القول، لكن الصحيح أنه ليس هناك مذهب لا يرى بسد الذرائع. لا هو تستطيع أن تقول بعضهم مثلا ينكر اللفظ أكثر من إنكاره لي، مثل القياس قالوا ينكره ابن حزم واستعمله. هذا هو. نعم. كما انتقد ثالثا بأن قولهم الأمور يشمل الذوات لأن الذات أمر من الأمور. هذا مما سيأتي كذلك مما ذكرنا على طريقة الأمور بمقاصدها، ويقول عن الأمور ليست لها مقاصد. نفس المسألة من هذا الباب. نعم. لأن الأمر هو الشأن كما قال تعالى وما أمر فرعون برشيد. وليس المراد بالأمر هنا الطلب، لأن الأمر بمعنى الطلب جمعه أوامر، وهم قالوا هنا أمور ولم يقولوا أوامر. ولا يصح أن تناط الأحكام الشرعية بالذوات، فلا يصح لنا أن نقول مثلا الجدار جائز، وإنما تناط الأحكام الشرعية بأفعال المكلفين، فيقال بناء الجدار، بيع الجدار، هدم الجدار ونحو ذلك من الأفعال. أما أن تناط الأحكام بالذوات فهذا لا يصح. يشكل عليه قوله تعالى. وهذا مما لا ينبغي أن يذكر صراحة، مما لا ينبغي أن يذكر، واضح من المعضلات توضيح الواضحات. حتى قوله والأمر هنا ليس المراد به الطلب، لما قال هل يفهم الإنسان الأمور بمقاصدها، هل ممكن أن يتبادر إلى ذهن الواحد أن الأمور بمعنى الأمر اللي هو يفعل، ممكن يتبادر إلى ذهني أو ذهنك أو ذهن أي واحد أن الأمور ليست الأمر. واضح الأمور الحوادث والأشياء هذا هو. نعم. كذلك الذوات، يقول المقصود بالأمور ليست الذوات، إنما هو فعل المكلف. واضح يعني لا أحد يقول مثلا الجدار حرام، مقصود بناء الجدار حرام أو هدمه لا يجوز أو هدمه واجب، جدار يريد أن يقض فأقامه إلى غير ذلك. فلا أحد يفهم إناطة الأحكام بالذوات، إنما إناطة الأحكام بأفعال المكلفين المتعلقة بالذوات. باع محرما، أخذ حق غيره إلى غير ذلك. يعني أنا لو استخبرت من أمري ما استخبرت وقابلت الشيخ فقلت له لو شئت هذا، فكان أجمل في إبراز المنظومات. يعني أمور لا داعي لها، هي تظهر من باب العلم لكنها قد تعكر على التحقيق الموجود فيها. كلام جميل جدا لما قسموا النيات وأنواع النيات، وبدأت مسألة مثل هذه تزعج، ما لها داعي أصلا، واضحة ولا أحد يفهمها. فلو حدثت فكان أبقى لي جمال النص. نعم. قال يشكل عليه حرمت عليكم أمهاتكم وحرمت عليكم الميتة. لا أحد يفهم حرمت عليكم أمهاتكم، الأم حرام، حرم عليكم ماذا؟ نكاحها. حرمت عليكم الميتة ليست هي حرام. ايش معناها؟ حرمت الميتة حرام وحرم أكلها، هذا هو. نعم. خلاف بين العلماء، بل حرم كل شيء، لكن أهم شيء ليس المقصود بها الذات. حتى الذات لو قيل حرم يقال حرم لمسها، صح ولا لا؟ إذا هناك لابد أن يكون تقدير، لمسها، بيعها، نكاحها إلى غير ذلك. هناك
هناك جزء، هناك حذف يعني مجاز حذف لابد من تقديره. نعم. يشكل عليه قوله تعالى حرمت عليكم أمهاتكم وحرمت عليكم الميتة. وذهب العلماء في ذلك 3 مذاهب. فالحنفية يرون أن الأحكام التي تناط بالذوات نصوص مجملة، فيقولون في حرمت عليكم الميتة هذا نص مجمل لا نفهم منه شيئا. قالوا لأنه لا يعهد إناطة الأحكام بالذوات. الثاني ليس بالمجمل ولا يحتاج، واضح المعنى واضح القصد واحد، واضح ما المراد المتكلم بخطابه. نعم. المذهب الثاني تقدير كل وجميع الأفعال المناسبة وهو الصواب. فقوله حرمت عليكم الميتة يعني حرمت عليكم جميع الأفعال المتعلقة بالميتة إلا ما ورد دليل بتخصيصه، مثل النظر، فإن النبي صلى الله عليه وسلم نظر إلى الميتة فيجوز ذلك، وكذلك سائر التخصيصات. طيب نحن نقول لو لم يثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم نظر إلى الميتة لا يجوز النظر إلى الميتة. لو لم يثبت ألا نخصص هذا؟ هل يجوز النظر إلى ميتة؟ يعني قال ورد التخصيص، لذلك القول الثالث هو الصحيح. القول الذي سيذكره ثالثا هو الصحيح وليس ما اختاره. يعني ممكن صراحة ممكن تأتي في بعض المواضع يكون تقدير كل فعل مناسب هو الحق، لكن ليس بإطلاق. بالدليل هذا يعني لو لم ينظر النبي صلى الله عليه وسلم الميتة لقلنا إذا شميتت غمض عينك، غمض عينيك على الميتة لأنه يشملها كل فعل. انظر ماذا قال ثالثا. المذهب الثالث تقدير فعل مناسب. حرمت عليكم أمهاتكم يعني الوقت أو العقد. حرمت عليكم الميتة يعني الأكل منها، وهذا هو قول جمهور أهل العلم. ولذلك أليس هذا ذكر من الصواب؟ كل ذات يقدر لها ما يناسبها من الأفعال، لا كل الأفعال. تمام؟ نعم. نعم، ولكن هو اختار قبل ذلك قال جميع الأفعال المناسبة. والله العرف يعني قد يكون عرف الناس إذا قلنا العرف يعني بمعنى عرف من نزل فيه الخطاب. من نزل فيه الخطاب. نعم. يعني العرب ولا الجزيرة ومن نزل فيه الخطاب. فلا يعني هو المناسب. نعم. نعم أنا واصل حسب السياق. ممكن يعني تشرح حول الحنفية. الحنفية قالوا حرمت عليكم الميتة ما نفهم شيء، وش حرم الله عنه، حتى يأتينا دليل من السنة أو آية أخرى في كتاب آخر في سورة أخرى. حرمت ما ندري، حرم أكلها، حرم ذبحها، حرم بيعها، حرم مجمل. قد لا نفهم شيئا. طيب كيف تستفيدون التحريم؟ نبحث. ممكن في آية أخرى قال حرم أكلها، ممكن في آية أخرى قال حرم بيعها، ممكن في آية أخرى قال حرم تجفيفها، ممكن جاء حديث آخر، لكن لا نفهم شيئا حتى نشوف آية أخرى. إذا لم يوجد عند رجل يبقى مجمل يعمل ولا غير مجمل؟ ليس بصحيح. نعم. عموم المقتضي. عموم المقتضي هكذا. ممكن لم أقف على هذا. هو الآن يقول هو سماها بعبارة أن الأحكام الشرعية لا تناط بالذوات وأوردها هنا. نعم. ولذلك فلعل أصوب العناوين التي تعنون بها قاعدة النية أن يقال الأعمال بالنيات، وبذلك نكون قد وافقنا لفظ النبي صلى الله عليه وسلم. ولا شك أن الموافقة للفظ النبي صلى الله عليه وسلم من الأمور المطلوبة، وبذلك أيضا نشير إلى دليل هذه القاعدة وهو الحديث الوارد في ذلك. نقف هنا يا إخوان. نعم. نقرأ